كتاب ثلاثة الأصول زبل أبو أتوكرنا كومودماني بمتأنو إن جلسنا كنرينا مالتيو إذا ثلاثة الأصول إذا علماء قداموا زنبورو بتعمي يقدسوا نيرهم بل أبجل عدتاتوين دحري صلاة الفجر كلها تمنن حدهم بزي كتاب زي إما هارون كومودماني يحفظوا النيرهم مالتيهم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. كبرات أحواتين أحتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبار إن شاء الله لومي كمتي لمدنا استخاتات مالت نويح جزية بزعبة حدا أقداس زقونة تمرتن وستزلنا كاب كتاب الشرح الأصول الثلاثة أبو كنقصلينا مالتيو لومي انتاي زبل كنرئينا الأصل الثاني تقال أي مسرت زقونة نسودماني معرفة دين الإسلام بالأدلة اسلمنا بمرتعوز تدقف غير كختفلتن اسلمنا خنبل كلنا دماني وهو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. اسلمنا مالت نرب سبحانه وتعالى مستسلام إدكا مهاب مالتيو أمنتي أب توحيد بجيك حد الله سبحانه وتعالى تزي كوينو بحق كنملخون كنجزء زلنان كالي يلن زبلتا كلمة التوحيد لا إله إلا الله أبقى إدكا مهاب نرب سبحانه وتعالى بجيكو أزماني زي مملخ مالتيو كوموين التي تزازات نرب سبحانه وتعالى متيوزلو حرايلكا نعو تختال مقانن كومو دماني كابتي سب شركي زفتسمو تشركي يكون كاباتهم دماني بريء مخان نزع مخان مالتيو اسلمنا سلسة درجات تالو الإسلام والإيمان والإحسان نقولن أزين سلستي أندماني نناتن أركان اللون نناتن عند تاتالون مالتيو بقر انتاي كنبلندلي زي حزنا يزلنا استمهرزي الرسالة تسمى ثلاثة الأصول سلسة مسرتات إنان تكس زلنا مستي مرتعوناتاتو وناتو نقربنا مالتيو اتي نزا كتاب زي زدالوا رحمة الله عليه وأجزل له المثوبة. الأصل الأول كمتي أبز حالف زرعنا مالتيو فيما مر معنا وهو معرفة العبد ربه. حد باريا ربو كفلت اللو زبل أبتهز حالفه بزيادة تنتنا مالتيو يعني معبوده كل جزء أبزي كنمهارن كلنا أبزنا أصول ثلاثة نقول زلنا أتا رب تبلسني معبود مالتيو تجزء مالتيلنا لأن الرب بمعنى المعبود مغنياتو الابتلاء وقع فيها التخلاف زنبري أمونغو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كومودماني توم كحتي ومشركين زبهال زنبورو اتات اقم امنتي انيران ترالكا اب عبادة اينيرو مالتيو رب فتاري سمايات مريتن الله مخانو يفلتو نيرو يم تخندي اقم زنبري كابسلمنا ويندوز او منتا انترا تباهلو أب عبادة ينيرو مالتيو هذا أصل من الأصول زي تقندي مسرت كفلت زلون مالتيو مبار تي كمتي أب متوي نايز كتاب زي جلسنايو حادثة كابز الدنيا زي مستفانو مسموته مالتيو المغبور ويدمان ميت يسألوا أول سؤال عن ربه مجمر يا أب قد قاد مسأتنايو مسكدنا ملائكة يموتوا إذا ملائكة أنت يمزحتوا أنت دعلك من ربك تبل قدامي تحطوا يحطوا مالتهم يعني معبوده الذي كان يعبده أبو الدنيا نماني خاتم الله نيركا نماني خاتم جزاء نيركا نزبل نعو يحطوا من هو من يخات جزاء نيركا يبهال فإن كان يعبد الله وحده لا شريك له إن الله سبحانه وتعالى نبحته زمن لخنز جزاء أنت الأنير خينو أجاب بأن معبودي ربي الله من ربك بلو خلو ربي حدا الله يبل مهنياته أبو الدنيا كله بجي كان رب سبحانه وتعالى تزيكوين خالي أيام لخن أي جزاء نيرو مالتي يعني وحده لا شريك له ناتي ربي الله سبحانه وتعالى يتشرك زي بلو إلو يملس مالتي
وإن كان يعبد مع الله آلهة أخرى والعياذ بالله انت أن رب قدفو زياتهم كشفعنيهم زياتهم كتعمونيهم ويدما هم النابلين خالقت انت يجزأني يملخن انت نيروهن ربي فلان وفلان كبلي مالتيو ناتي فتاري ويدماني زغزوم زنبركون اجلن إلو كنتم دصوعم زنبره معبودات مختلفة مس رب سبحانه وتعالى نعاتهم يصوع مالتيو ابز غزي زدماني تي صقمن زباس شجرن يمصو مالتيو لكن بحق ابو الدنيا كله نا حدا الله سبحانه وتعالى زغزا زنبره انت خوينو ربي الله يلو يملس مالتيو بدحريو ثم يسأله منكر ونكير توم ملائكة كالي تحطوا انت يقربوا لما انت يقربوا له ما دينك ذبل دماني يقربوا له فلهذا كان لزاما أن يتعلم العبد دينه انت يدينك إلهم سلازحتوه انبقاري ديننا دماني نحنا أتبقنا هنفلتو ألنا مالتيو زي قدامي تحطو كابتن عبيت فتناتات بقبر مساعتها ملائكة ميتيوم كحطو خان كله بنيبا حق بترز زمولو انتا يدينك ما دينك بلخان كله ديني الإسلامي الكامل تختملس أو الدنيا خلقات دينك بحق تفلتون بوت من راح انت أخوينك كتملس تخيل مالتيو بل نايقدني يخوننا بأدلة بمرتعتها ستدقف غيرناوين كنفلتو علينا حتى يخرج عن التقليد مهنياتو إلومو ويجيرومو ترحلو زجزاء زي كونه انت دانين رب سبحانه وتعالى بأفلوتو تجزو انت دانير كهونكا بتخكل من السلازخ التزحتسب ويكون اعتقاده بهذا عن علم ومعرفة وبصيرة فلتزلو عمقوز زلو ملسخت من السخا مالتي لا على وجه المتابعة للناس سبات لومو كمزيو يمثلني زي كونه لا برقز زخونه تملس مالتي ولذلك أبقل روايات نايز حديث زي قالوا مالتي ثم ملائكة متيوم مسحاتتو سني يبلو النبي عليه الصلاة والسلام وأما المنافق أو قال الفاجر اتي منافق زخونه ويدمان فاجر زنبره كمن قد وجه زنبره فيقول ها لا أدري يعني دفلتي بالليل سمعت الناس يقولون شيئا فقلت سبات يبلو نيرم مساعتهم يبل نيرم برد دفلتي بالليل بالمالت مهناتو عمقوز زلو فلتز زلو مالت امنتو زي دلدلس لزنبره ابز غزيزي كملس ايكلني مالتو شيخ الفوزان رب حفظهم انتايبلو فيجب على الإنسان أن يكون عالما بالدليل على ما يقوم به من عبادة الله تعالى سخون يكون عبادات قبرو عبدين الإسلام ودسب تدسرحو سراح كفلتو اللو ناتو مرتعون انتايتي زقبرو زلو بستخ علمتن فلتت كهلو اللو ليكون على بصيرة من أمر دينه مهناتو دينك بفلتت دحسك يخون اللو لأن ذلك من أسباب الثبات عند السؤال في القبر بتوفيق الله يبلو مالت كتحتتن كلا خاون تملائكة متيوم كحاتهم ملائكة متيوم كحاتو خان كله انتاي دينك خبلو خلو ثبات زلو مالت زي طراطر غير كختملس انت اخوينو فلتت كلوكا الله ازي دماني ثبات كبكا زخيل قد كبلكا زخيل بتوفيق الله يبلو مالتهم اذن ازي قداي زي معرفة دين الإسلام بالأدلة زبل نعوينا لومي نتنتنزلنا مالتيو أبتي شرح ناي زي أصول الثلاثة مبزحتهم علماء شرحوا قلو ببحنتنتن تقليز أنزلوان كل انتنتين كقلتوا قلو أمو مسمرتعو إذن تايبنا مالتيو زيادة سفح زبالة فلتتيبنا مالتيو معرفة دين الإسلام بالأدلة مهنياتو وما دينك سلزبلخا دينك هتفلت عليك دين كنتاي مالتي اصلا تراينا يطلق على معان عده دين تبل نجزا رساتا قال انت دارينا بزح معاني لو حد خبت معناناتو الطاعه والانقياد مالتي يعني ممئزازن مختالن حد نجر تمؤزوزو تختلو انت راهيكا دانه يبهال مالتي يقالوا دانا له دينا وديانه يعني خضع تنبركخ كالو حرايلكا ظل وأطاع مالت تختلو حرايلكا ازي تممرحي غيركا حسكاي زلخا تختلو دلخا ازي تي دين تبلعب قانقاني عرب مالتي ما يتدين به الإنسان والمعنى الثاني
يدخل في مفهوم المعنى الأول لأن من دان بدين خضع لتعاليمه وانقاد لها مالت تنكلتي انزل لنا مالتي تا دين تبل حنت تاي مالتي الطاعة والانقياد مالتي حدث تمازيزو حراي لتختلو زخيد نزي زتكورا ويدما نزي يزغلص دين دبل مالتيو والدين الاسلامي تنحنا دين الاسلامي لنا نؤززو دلنا نختلو دلنا حراي لنا بو تنبركخنا زي منقدنا يربي لنا نخلو نقبلو دلنا هو الدين الذي بعث الله به محمد صلى الله عليه وسلم ناب رسول صلى الله عليه وسلم استلاخ دين نسي مالتيو إذا الدين زي ناب رسول صلى الله عليه وسلم استلاخ دماني خاتمة الأديان مدمدمتا ناي هيمانوتاتي مالتيو وأكمله لعباده رب سبحانه وتعالى دماني نزيد نزي ملو غيرولنا مالتيو وأتم بهم عليه النعمة كل نعمات أبزي نزي ملء النعيم مالتيو أي دين الإسلام الذي بعث الله به نبيه صلى الله عليه وسلم دما زي دين زي ناب رسول صلى الله عليه وسلم تلاقي مزي دلو ويدما زي دين الإسلام ثلاثة أسوس له ثلاثة مسارات تحازي مالتيو انتا دين الإسلام كنو كلنا تا اسلمنا تبل ثلاثة مسارات له مالتيو انتا دحازتها الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد لله تعالى بالطاعة والبراءة من الشرك ومن أهل الشرك نزي مع نزي دحازيتي اسلمنا كنبل كلنا مالتيو الاستسلام لله بمعنى الخضوع والذل له سبحانه نرب سبحانه وتعالى من بركاخن تحت الناجر كان مستسلام مالتيو الاستسلام لله أسلم مالت أطاعة من الطاعة والإذعان مالتيو أسلموا يعني أسلمت بلا بقانق عرب مستسلاما مئزازن مالتيو أب قرآن الكريم بزعباز زملكت مالت كتستسلم كم زلكا حرايلكا كتقيد كم زلكان بزعبا خمتي أبتا عن إنابا هنجلس كلنا زتقسنا مالتيو أب سورة الزمر مبل 54 آية ربنا عز وجل تايلو وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له يعني والمسلم سمي بذلك نمنتا يا سلاماي مسلم تباهلو زلون تدا تباهلو لخضوع جوارحه لطاعة ربه مغنياتو كل أكالاته نرب سبحانه وتعالى زستسلم سلازخنا مالتي كل من قصقاساته كل زكايدو بو بناي رب سبحانه وتعالى ممرح تقيدو سلازخير بزي انتاي تباهلو مالتي مسلم تباهلو مالتي استسلم لله الاستسلام لله بالتوحيد إدكا تهبود لدلخان رب سبحانه وتعالى أمنتاي تقند انتلاقلكا أب توحيد مالتيو توحيد كنبلكنا هذا شامل لتوحيد الربوبية وتوحيد الألوهية فتاري سمايات مريتين يقول نعنا زفترن كل زفتر حدا الله مخانو مفلات كومو دماني بجي كانو تزي كونو دماني كالي دماني زملخ يلني لكا مستسلام ازي تسلتي توحيد مالتيو والمعنى أن يستسلم ويخضع لله عز وجل وأن يفرده بربوبيته وألوهيته زيادة قدمت مالتي الاستسلام لله بالتوحيد كاليت دماني والانقياد له بالطاعة مالت أبستأزز كايو كله مؤزز كتكون مالتي تنقاد نتتزازات نيربي حرايل كان أبو تسحيب كان أبو كتمرح مالتي حجي الانقياد له بالطاعة نبكلنا الطاعة تشمل المأمور والمحذور التي تعزيز كايزل خان التي تخلكل كايزل خان نخلو حرايل كام مئزاز مالتيو الطاعة في المأمور بالفعل نتي تعزيز كايزل خان حرايل كام مئزاز كنبكلنا متكبار مالتيو تتعزيز كاي متكبار والطاعة في المحذور نتخلكل كاي دمان حرايل كا كتقبل كنبلكلنا دماني مخلكال مالتيو نتتزازات تفتصم نتزتخلكل دماني تخلكل مالتيو إذن الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة تسال سيتي معنى نيتي نسلمنا مالتيو والبراءة من الشرك أي البراءة من الشرك وأهله كابتي شرك زقبر زلون كابتهم شرك زقبر زلون كاباتهم نزع مخال مالتي نعوت نزقم مالتي فلا يتم دين الإسلام إلا إذا تبرأ من المشركين
وتبرأ من الشرك كابتم شرك زقبرون كابت شركن كابو نزعت قونا لك بلكت نزقو إزل كمالتيو كمزين تدع زي غير كان ماني انت داديت نزقو انت دع كوين كون انت دع مالت كابو بري انت دع دي كوين كاد ماني ديناتك كامل يكونني مالتيو ولذلك ربنا عز وجل بزعبازي عملكتو انتاي بالمادتيو أبصرة الممتحنة قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه مالت عبي صبوء زخنا أبنتها لكم في إبراهيم والذين معه أبني أكايدان سيدنا إبراهيم ناتهم أتباعه الذين آمنوا معه سيدنا إبراهيم تختلهم زقتلون زختلوا من زنبروا إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم أي تبرأنا منكم نحن كابزي تخيدوا زلكم كابزي أكايداناتكم بريئين رحقاتنا ومما تعبدون إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم كابخاتكم نحنا نتسعينا مساخاتكم أيكونان ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم كومو دماني نتين رب قديفكم تختلوا دلكم ويدمان تأززوا زلكم ويدمان عبادة تقبرلوا زلكم يعني بدينكم وطريقتكم كابزي دمان نحنا نتسع رحقاتنا إلهم مالت زبولو إزي من قدزي إنهلكم تبو زخانة سناي زخانة إلو رب سبحانه وتعالى نزي تقبارنا سيدنا إبراهيم ناي أتبعنا من رب سبحانه وتعالى نيدوهم مالتي إذن معرفة دين الإسلام كنفلتو خمزلنا مالتيو أمو بمرتعوز تدقفة تي إسلامنا خبال كله دماني استسلام مخانو إدكا مهابن رب سبحانه وتعالى لله بالتوحيد باب توحيد حرايلك فتاريخا رب سبحانه وتعالى مخانو فليتكا كوم دمان نعود رحمة تكزون كلها إزي استسلام لله بالتوحيد كومون نتزازاتنا يا رب سبحانه وتعالى نتزخل كلون نتز عززون حرايل كاناتو موزوز كتكونن كوم دمان كابتي شركز قبرون كابتي شركن نتأخذ كون بري كتكون مالتيو إزي تي اسلمنا زبهال مالتيو اسلمنا له 3 مراتب 3 درجات تالو مالتيو الإسلام والإيمان والإحسان مالتيو إذن كلها دماني نناتن أركان اللون مالتيو بأري إذا اسلمنا زي أركان الإسلام كم تفلت مالتيو حمشته عند تاتالو أركان الإيمان دماني شدشته عند تاتالو إذا إحسان دماني حنتي ركن يا مالتيو نزي كل إن شاء الله بب حدا كنتنتنون كنت أقصنا مالتي لكن تكن بالندلك أدمي أبزت انتاني زي ناي أركان الإسلام أو أركان الإيمان والإحسان كلمة متاونا جن إزي إسلام النازي بزعبو مالت كنفلتو إسلامنا عبي نعمة مخانو كنردون نايقدن يخوننا مالتو إذا رب سبحانه وتعالى عبدين الإسلام ويدمان مسلمين كقبرنا انكولو أسلام كقبرنا انكولو إذا عبي نعمة عبي تقعي مالتو كابزي زلعل نعمة يلن مالتو إذا سلمنا زي عبي درجان عبي نعماني مالتي نحنا دماني رب سبحانه وتعالى كابتم مسلمين قبرنا خلو إذن جزارسون رب سبحانه وتعالى كان مسكونو يقبأنا مالتي نحنا دلينايو ويدمان بناتنا في التد كنا رب سبحانه وتعالى وفقنا أبسلمنا كتولد كلها بتي رب سبحانه وتعالى فطرة أبتاز فطرة كباء تقعزن كلها إذا عبي نعماي نزي إمباري نزي نعماز فلتنا دمان نعو كل جزي تختلتون أتصبي أنا خن حزن مودمان رب سبحانه وتعالى كان مسكونه زقب أنا عبادة ويدماني شكر كن قبر دلنا زي نعمة الإسلام مالتيو الإسلام له خصائص اسلمنا فولي زقبرو نقرات اللو نمنتاينا رب سبحانه وتعالى كان مسجونو علنا بزي نعمة الإسلام نبل دلنا مهناتو نايسلمنا نعمة كابكالوت ويدماني فولي زقبرو نقرات انتهالو بزوح نقرات هالو مالتي نعو إن شاء الله ببا حادي كابتي ميزاني اسلمنا رب سبحانه وتعالى من تخنا مسجونو فضل نعمة خصائصنا اسلمنا زبل ان شاء الله بتي دمت تحستنا كنقول صينا مالتي ونسال الله عز وجل بمنه وكرمه التوفيق والسداد وصلى الله وسلم على نبينا محمد እቲ
كتاب ثلاثة الأصول زبل أبو أتوكرنا كومودماني بمتأنو إن جلسنا كنرئينا مالتيو إذي ثلاثة الأصول إذي علماء قدامو زنبورو بطعمي يقدسلو نيرم بل أبقل عدتاتوين دحري صلاة الفجر كلها تمنن نحرحدهم بزي كتاب زي إما هارون كومودماني يحفظون نيرم مالتيوم